بول لمصلحة الزوراء الذي يستمر في ضغطه بعرضية أخرى داخل المنطقة خطيرة. الله يصل النوارس، يسجل الزوراء، يشتعل ملعب كربلاء بأول أهداف اللقاء. هدف أول لمصلحة الزوراء مع هكذا هجوم، مع هكذا مؤازرة جماهيرية، مع هكذا حناجر لم تهدأ في مدرجات كربلاء. حتما سيصل الزوراء. سامال سعيد، هذه مو تسديدة مدافع، القائد المتقدم في اللقطة الماضية من كرة ثابتة هو من ينجح الآن في أن يضع الزوراء في المقدمة. سامال سعيد، شوف العرضية أبعدت من الدفاع. هوبا الفرص ويمنع الوصل حتى من تهديد مرماه، وكرة أخرى خطيرة. الله يا علاء، الله يا علاء في تحدي مع حميد، يقول له إن رددت الأولى رد الثانية إن استطعت يا حميد. الثانية يا علاء لا تردها إلا شباك الوصل. الزوراء مجددا يشعل مدرجات كربلاء بتسجيله لثاني أهداف اللقاء. 2-0 كربلاء الزوراء يتقدم بالنتيجة 2-0 في شوط أول لم ينتهي بعد 10 دقائق قبل نهايته. الزوراء يضرب بقوة ويقول للكل أن تواجد الأندية العراقية في دوري أبطال آسيا مستحق. أن يتمكن الرهيب من الاستفاقة من ضربة الاتحاد الخماسية، لكن الثالث الثالث يأتي. ما تأخر هذه المرة الزوراء، لم يتأخر الزوراء في شوط اللقاء الثاني في الوصول والتسجيل. يدوب 5 دقائق أولى وثالث الأهداف. فرحة أخرى لجماهير النوارس في مدرجات كربلاء، والزوراء بثالث أهداف اللقاء يتقدم الآن 3-0. هذه نتيجة قياسية للزوراء في مباراة لم تنتهي بعد. حكيم شاكر، التغيير الرهيب اللي عمله لما استلم قيادة الزوراء حكيم شاكر بترتيب البيت، في إعادة الثقة للاعبين في قدراتهم، في إمكانياتهم، على أنهم قادرين لمصلحة الزوراء. خطيرة الآن، خطيرة. الرابع يأتي هذه المرة مهند عبد الرحيم، يأتي عليه الدور للوصول والتسجيل. رابع الأهداف للنوارس، رابع الأهداف، مناصفة بين شوطين اللقاء، 2 في الأول و2 في الثاني، و4 ممكن أن ترتفع. فرحة الجماهير في المدرجات مستحقة تماما هذه الفرحة لجماهير الزوراء. مهند عبد الرحيم لاعب الوسط المحوري هو الآن من يأتي. الدفاع سجل، الوسط سجل، الهجوم سجل، كل الخطوط تسجل للزوراء في هذا المساء. ومهند عبد الرحيم، شوف الانطلاقة، هو أحمد جلال للأمانة. ركلة الجزاء لمصلحة الزوراء. فرصة الخامس، يأتي الهدف الخامس لمصلحة الزوراء. 5-0، 5 وخميسة يا الزوراء. هذه رسالة واضحة تمام الوضوح للاتحاد الآسيوي إن وجود الأندية العراقية في دوري أبطال آسيا أمر تأخر كثيرا. 5-0 خير عودة، ويا لها من عودة إلى دوري أبطال آسيا من بوابة النوارس بالخمسة في شباك الوصل.